يا مستر عمرو، ايوه يا احمد. حضرتك سامعني؟ اه سامعك خلاص، اكمل بقى. ماشي. ماشي. احنا كنا وصلنا ان انا عندي F1 over F2 equal M1A1 over M2A2، وقلنا ان احنا هنعوض عن الحاجات دي بقيمتها. قلنا ان الاولانيه F واللي تحت 4F equal هنا M واللي تحت كانت 2M، هنا A وهنا A2 زي ما هي. قلنا ان انا عايزه من المساله دي ان انا عايز ال A2 ده. خلاص، اشيل الاف مع الاف والام مع الام، اتبقى لي 1 over 4 equal A over 2A2. خلاص، هجيب ال A2 الناحيه دي، هيبقى A2 over 4 equal A over 2. خلاص، هنخلي ال A2 لوحدها، هيبقى A2 equal 4A over 2. طبعا نعمل هنا simplifying، نشيل 2 يبقى 2، يبقى إذا ال A2 equal to acceleration، وهي دي القيمة اللي هو عايزها. خلاص، ده الانسر بتاعت السؤال ده يا جماعة، ده اللي هو كان نمبر 15. ماشي؟ فاهمين الستبس اللي احنا مشينا بيها؟ طبعا في جزء من المسألة كان في الفيديو اللي فات، وده الجزء الثاني في الفيديو ده. طبعا كده كده هرفع لكم الفيديوهين اللي احنا هنشتغلهم. ماشي، نخش على نمبر 16. مستر احنا في حاجة يا جماعة؟ بقول لحضرتك يعني هنقعد لغاية امتى؟ هما 2 سيشن احمد. ماشي؟ يعني طيب حاضر. الفيديو ده كمان ال 45 دول يخلصوا وخلاص. اوكي؟ بعد ماشي. كده اللي عايز اي حاجه ابعت لي واتساب وهرد عليك عادي. ابعت لك اوكي. الانسر عادي. ماشي، نكمل. نمبر 16. The following figures show the identical cars of the same mass m. يعني الثري كار اللي لونهم لبني دول have the same mass m. Compare between the maximum acceleration reached by the three car after the passing the traffic light, neglecting the friction force. طيب، هو أول حاجة figure for the same mass compare between the maximum. Okay. أنا عندي three car having the same mass لأن هما identical car and having the same force. يعني force هنسميهم A و B و C. Force A equal force B equal force C. طيب، ومن ده اقدر احط الفاليو بتاعتهم، ان انا عندي M A equal M B B ماشي and M C A C. طيب، في حاجة تانية اقدر اشيل الماس واكتب الماس اللي هي محطوطة هنا. الأولانية العربية الأولانية الماس بتاعتها M بس، ال A زي ما هي equal. الماس الثانيه هتبقى الماس بتاعت الكار والماس بتاعت الكارت اللي وراها بام كمان، يبقوا 2 ام، والاي بي زي ما هي ايكوال الماس بتاعت الثالثه 2 ام بلس ام، يعني 3 ام اي سي. خلاص. طيب، لو انا عملت ديفايد باي ام، الايكويشن كلها ديفايد ام، هيطير من عندي هنا ام مع ام مع ام، هيبقى لي A equal 2 AB equal 3AC. وكده انا جبت له الريشيو between the acceleration of the three car at the end of this after passing the track. ماشي؟ يبقى كده هو كان عايز الريشيو between، او عايز how they equal what they equal. نيجي اللي بعدها. Number 17 cancel the word cancelled. نخش على model 5. Model 5
أول مسألة عندي بيقول a satellite is orbiting Earth with a speed 8.4 times 10 power of 3 meter per second. يبقى دي number 1 دي equal 8.4 times 10 power of 3 أتأكد من اليونت meter per second. If the satellite take 1.6 hour to complete one cycle يبقى ده periodic time. هو 1.6 hour هنحولها لسكند عن طريق 60 times 60 وده هيطلع نحسبها كده هيطلع 5 7 6 0 seconds ماشي. طيب to complete one cycle so the length of the circular path هو عايز the length of the circular path يعني هو عايز 2 باي r ماشي. طيب اللي هي الديستنس دي هو عايز الديستنس 2 باي r length of the او ده زي ما السؤال بتاع احمد بحيري برضه ماشي. نخش هنا هنقول ان انا عندي كده البريودك تايم اساسا equal 2 باي r over v يعني نقدر نقول ان دي كده الديستانس اشيلها في المكانه دي عشان اريح دماغي اللي هو عايزه. طيب دي ايكوال هيبقى ايكوال ايه؟ ايكوال تي في. يبقى انا عندي دي ايكوال تي تايم في هيبقى ايكوال التي اللي هي 5 7 6 0 ملتبلاي الفي اللي هي 8.4 تايم 10 باور 3 يطلع كده الديستانس 4.84 تايم 10 باور اوف 4 كيلومتر. لا خلي بالك بقى من حاجه سوري هو اللي عندي هنا ده هيطلع لي بالمتر ماشي هيطلع بالظبط 4 8 بالمتر طلع 4 8 384 و3 0 خلاص ده كده بالمتر احوله لكيلومتر الثلاثه زيرو بيروحوا ماشي. وبعدين رحت انا اخد 1 2 3 4 وحاطط بوينت ب 10 باور 4 كمان يبقى انا طلعتها له 4.84 تايم 10 باور اوف 10 4 ماشي كده يا جماعه ده كيلومتر عشان احولها لكيلومتر. خلي بالك ان الريزلتس طالع بالكيلومتر رغم ان انت بتحل بالمتر فدايما ركز بعد ما حليت ما طلعش الريزلت موجود يا مستر ما انت اصل انت جايبه بالمتر وهو عايزه بالكيلومتر. طيب نمبر 2 الورك مالناش فيه ناخد نمبر 3. A girl pull a small carrot of mass 0.5 so number 3 a girl pull a carrot of mass 0.5 kilogram on a horizontal frictionless road with a force of 25 Newton. So the force of gravity that pull the carrot is not if the G is 10 meter per second square. طيب هو هنا في حاجة غريبة قوي ان هو جايب لك الفورس ده انا مش عارف ليه ملهاش لازمة خالص. طيب يبقى انا كده انا عشان احسب فورس اوف جرافيتي يعني عايز احسب الويت. هو الفورس اوف جرافيتي هو عباره عن ام جي خلاص. وطبعا عشان احسب الام جي خلاص بسيطه جدا هيبقى فورس ايكوال الام 0.5 تايم 25 سوري تايم 10 ايكوال 5 نيوتن والمساله خلصت. مساله هايفه جدا ما فيهاش حاجه. يبقى هنا نمبر 3 هناخد نمبر بي اللي هي 5 نيوتن. نمبر 4 في عندي تو ساتلايتس S1 و S2. In the opposite figure two satellites S1 S2 of mass M and 2M يعني عندي S1 و S2 الأولاني الماس بتاعته M والثاني الماس بتاعته 2M ماشي.
respectively orbit the earth at the same height. يعني الار هنا equal الار هنا the same height. ماشي. So the ratio between this, the periodic time of S1 and periodic time of S2 is what? عايز T1 على T2. طيب هو احنا عارفين periodic time اساسا عباره عن 2 باي R. طيب هنعمل ال T1 2 باي R. الار ثابته هيها اهي، يبقى مفيش مشكله over V1. ماشي. طبعا الديفايد بيتقلب ملتبلاي ويبقى ال V2 هنا 2 باي R 2. خلاص. نشيل الحاجه اللي شبه بعضها 2 باي R كلها. مستر مش هتتحل بالقانون. ايه؟ مش هتتحل بالقانون ده. طب ثواني بس هقول لك انا، خلينا كده وانا هقول لك. ده كده هيروح مع ده، هيتبقى لك ان periodic time 1 over periodic time 2 equal V2 over V1. خلاص. يعني كده ان الفيلوسيتي بتاعت الثاني اوفر الفيلوسيتي بتاعته. طب انا مع الفيلوسيتي ما اعرفهاش، مش كده؟ هو هنا مش مديني الفيلوسيتي. خلاص. طيب هقوم انا اشوف الفيلوسيتي بتاعتهم. القانون بيقول ان velocity equal square root of g m over r. يعني اذا الفيلوسيتي طبعا انفرس مع الراديوس. خلاص. طيب طالما انفرس مع الراديوس يعني كاني بقول R2 over R1. ده طبعا ده كونستانت وده كونستانت، يبقى R2 over R1. ولما ال R2 over R1 هم اصلا ايكوالي. ال R2 دي R2 equal R1، يبقى معنى كده ان ده 1 over 1. بس يبقى انا استعنت بس بالايكويشن دي عشان اعرف ان الفيلوسيتي is inverse with the radius. خلاص. ومنها R2 over R1 اللي هي 1 over 1 برضو، يعني البريدك تايم over periodic time هي 1 over 1. ماشي يا احمد؟ ماشي يا جماعه اللي موجودين؟ مش فاهم اللي حضرتك عملته. ايه؟ مش فاهم اللي حضرتك عملته دلوقتي. اللي انا عملته يا حبيبي، انا وصلت هنا للايكويشن. هو بيقول بريدك 1 او بريدك 2، حطيت البريدك تايم عادي. لغايه كده في مشكله؟ لا. تمام. وما صفيته اتبقى لي V2 over V1 velocity over velocity. تمام، مفيش مشكله برضه. عايز بقى اشيل الفيلوسيتي واكتب الراديوس اللي هو عندي، لان انا ما عنديش حاجه ثانيه في المساله، معطيات ثانيه. فالفيلوسيتي ايه علاقتها بالراديوس؟ ان الفيلوسيتي انفرس مع الراديوس. يعني بالبلدي كده لو انا عندي V2 معنى ان هم انفرس، ان V2 over V1 equal R1 over R2. دي معنى كلمه انفرس. زي ما اقول لك X1 over X2 عشانهم انفرس equal Y2 over Y1 عشانهم انفرس. يبقى هنا بكتبهم عكس هنا بس. فانا جبت ان هم انفرس في الريليشن انفرس، يبقى V2 over V1 equal R2 over R1 بس. فشلت ال V2 حطيت مكانهم R، وبما ان ال R اصلا equally يبقى 1 over 1 بس. هي دي القصه. ماشي يا احمد؟ اوكي. نخش على نمبر 5. نمبر 5 برضه كانسلد. نتكلم على الورك دون. ونمبر 6 برضه رولر كوستر. نمبر 6 برضه طبعا على الكينيتيك انرجي وبوتنشال انرجي مش معانا. نمبر 7 هي اصلا الريديوس والبيرسونال. ايه؟ بس حضرتك سامعني؟ سامع. بقول لحضرتك الريديوس انفيرس الراديوس ايه؟ بروبوشنال مع الفيلوسيتي، القانون اللي مش علينا ده. صح؟ انت عايز تقول لي ان الفيلوسيتي، انا فاهم انت عايز تقول ايه. ان الفيلوسيتي اصلا ايكوال سكوير روت جي ام اوفر ار. ده اللي انت بتسال عليه. ايوه بالظبط. ليه انت قلت فيلوسيتي از ايوه انفرس مع الراديوس، صح؟ مش مع سكوير روت. اي لا، ما انا بقول لحضرتك احنا قلنا ان هي انفع عشان القانون ده. هو اصلا الطبيعي اللي هو اللي علينا اللي هو ايكوال 2 باي ار اوفر تي. احنا ممكن نقول ساعتها ريكلي برضه انفرس منها. ايوه. ماشي؟ طيب
مش احنا انت القانون اللي بتتكلم عليه اللي هو بتاع ال هي P قانونية. equal 2 by R ماشي. over V. فاكيد دي بتزيد دي بتزيد لكن دي بتقل، معناها كده ان دي الار اه والفي برضه انفرس. ما علينا. اوكي، هنخش على نمبر 7. اوكي. Number 7. A stone attached to a string and rotate in horizontal plane. If the string is cut, the stone ايه اللي هيحصل لها؟ لو انا عندي طوبه بتلف في حبل كده والحبل اهو ممسوك من النص بتلف في دايره، وفجاه انا رحت قاطع الحبل، قطعت الحبل، الستون هتمشي ازاي؟ موضوع بسيط وسهل. هتمشي ازاي؟ ها؟ حد يعرف الانسر؟ تانجنشن. اكيد تانجنشال. فطبعا هنا انا هشوف اول واحده continue its motion around the circle. ازاي اقطع الحبل تفضل تلف؟ continue motion around the center لا. with less speed لا. fall directed to the ground لا طبعا. move tangent to the direction of the circular path هي دي اللي صح. خلاص، يبقى دي الانسر بتاعتنا نمبر دي tangent. اللي بعديها نمبر 8. A satellite orbits the Earth in uniform circular path with an orbital velocity 2 square root of 2 gm over 3r. Okay, where m the mass of Earth is the Earth's mass, r radius, so the height of the satellite from the surface. محتاج ارسم بس عشان نفهم حاجة. This is the Earth and this is the satellite. خلاص، أنا عندي هنا من هنا لغاية هنا عبارة عن إيه؟ عبارة عن R capital و H، وعندي حاجة اسمها R small equal R capital plus H. دي كده لازم نكون عارفينها. طيب نرجع بقى للمسألة نفسها. هو هنا جايب لي velocity of satellite equation وعايزني احسب له the height of the satellite، عايز h. طيب انا عارف اصلا ان الايكويشن بتاعت الفيلوسيتي اللي احنا قلنا معلش هنحفظها هي v equal square root of g m over r small او square root of g m over r capital plus h. ماشي؟ طيب ما دام الفي هنا والفي هنا يبقى الطرف الثاني متساوي، يبقى انا هقدر اقول ان square root of 2g m over 3r equal square root of g m over r plus h. طيب هعمل square to the two side، هعمل square to the two side، هيبقى مش كأنها شلنا السكوير روت، وهيبقى عندي الايكويشن هتتغير، هتبقى 2g m over 3r equal g m over r plus h. ونبدأ نشيل الحاجات اللي شبه بعض مع بعضها. عندك الجي والام هيروحوا مع الجي والام، ويتبقى لي 2 over 3r والناحية الثانية 1 over r plus h. هنقلب الاثنين أو نعمل cross multiplication. equal 3r، ومنها هنقول إن r plus h equal 3 over 2r، ومنها ال h هتبقى equal 3 over 2r minus r اللي هي equal r over 2. ماشي؟ يبقى كده لأن دي عبارة عن 1.2 سوري 1.5
واحد ونص نشيل منه واحد يبقى لك نص ار، يبقى هاف ار هي الانسر بتاعتنا اللي هي نمبر دي. ماشي يا جماعه، مفهومه؟ طبعا معلش هو احنا استعملنا الايكويشن زي ما اتفقنا ان احنا هنعرفها، والله جت ما جتش احنا عرفناها للاحتياط وخلاص. ماشي، ده نمبر 8. نخش على نمبر، بعد نمبر 8 9 و 10 كانسل. نخش على نمبر 11 كانسل. هنخش على نمبر 12 يا جماعه. نمبر 12. A motorbike driver climbed up a hill that has a half circle shape. يعني هو بيقول ان انا عندي جبل عامل زي نص دايره كده. تمام، هو هيطلع بالموتور بايك بتاعه من هنا مثلا، وهيطلع كده، وبعدين بيقول لي هنا the radius of this half circle، يعني الار هنا 50 meter. Okay. Calculate the maximum speed that can be reached by the bike at the top of the hill where it's still touching the hill, knowing that G equal 10 meter per second square. طيب موضوع بسيط. أولا أنا عارف الريليشن بتاعت ال F equal mv square over r، دي بتاعت السيركلر موشن. وبما ان هنا انا عندي الجسم طالع لفوق ضد الجرافيتي، فانا اقدر اقول برضو ان الاف هنا في الحاله دي هي الويت ام جي. خلاص، هنساوي الاثنين دول ببعض، بس نشيل منهم الحاجات اللي شبه بعض. نشيل الام مع الام، هيتبقى لي في سكوير اوفر ار ايكوال جي. هيبقى نودي الار الناحيه الثانيه يبقى ار جي. اوكي، كده اقدر اقول منها ان ال V equal square root of RG. على فكره الايكويشن دي من الايكويشنز المهمه جدا اللي انا ممكن استعملها من غير ما اقعد استنتجها بعد كده. انا عرفت ان ال V equal square root RG، دي سهله خلاص. يبقى دي ايكويشن مهمه ممكن تجي لي عليها مسائل بيعتمد على انت فاهمها. خلاص ابدا احسب. هيبقى ال V equal square root of 10 times 50 يبقى equal square root of 500. يبقى هنا ال V هتبقى equal 22.36 متر بير سكند. وده حل المسألة. مسألة سهلة ما فيهاش أي حاجة، بتعتمد بس على الفكرة الصغيرة بتاعت هجيب الإيكويشن منين. طبعا هي كانت موجودة ضمنيا وهو بيعمل بروفنج الإيكويشن دي، كان بيثبت من خلال علاقتين، عشان كده سهل إن احنا نحل بيها. أوكي، نمبر 13. Number 13. When you jump from a certain height on the ground, you bend your knee. فكرة ظريفة. ماشي. When you jump from a certain height on the ground, you bend your knee at the instant of touching the ground by your feet. Explain this. طبعا لو تفتكروا بتاعت لما كنت بقول لو انا عندي ايجز وهسيبهم واحده على طول وواحده تنزل على مخده. الاكس طبعا اللي على الطوب نازله هتتكسر، لكن النازله على المخده مش هتتكسر. كذلك لما قلنا العربيه اللي بتخش في حيطه غير العربيه اللي بتخش في قش. العربيه تخش في حيطه اكيد هتتكسر، الثانيه مش هيحصل لها حاجه. كان ايه السبب؟ هنقول برضو هنا على نفس القصه هنا. ليه بتني رجلي؟ الفكره كلها ان انا عايز ازود التايم اوف امباكت. يبقى هنا to increase الانسر بتاعته to increase the time of impact.
احنا عارفين ان المومنتم اساسا ان الاف ايكوال دلتا بي اوفر دلتا تي، يعني ان الريليشن ما بين التايم والفورس مهم جدا. لو انا زودت التايم بقلل الفورس اوف امباكت، بقلل قوه الاصطدام، قوه الكوليجن. يبقى معنى كده by increasing the time of impact the force of collision decreases. وبالتالي damage we will have less damage. So we will have less damage. وانت لما مستر، هو حضرتك لما تتني رجلك التايم اوف امباكت بيزيد؟ بدل ما انا، اصل الفكره انا عايز مش التايم اوف امباكت مع رجلي والارض، التايم اوف امباكت بتوين بقى العظم نفسه والاثار كلها. خلاص، فبالتالي انا لما فانا بتني رجلي بوزع بقلل قوه كلها. الاصطدام بتاعي مع الارض. خلاص، يبقى less damage. ماشي. ماشي. طيب نخش على نمبر 14. Number 14. A boy held the end of a string and attached a ball of mass 0.2 kilogram to the other end. He moved his hand to make the ball rotate in a circular path. طبعا أول حاجة هنا إن ال M دي number 14. بيقول إن ال M equal 0.2 kilogram. Okay. وهنا rotate in a circular path of radius ادي ال R equal 60 سنتيمتر، وبيجي لي ارتكاريا من السنتيمتر اقوم اعمل له ديفايد 100 احوله ل 0.6 متر. تمام. with uniform speed of by، يعني ال V equal by، هو مديها لي كده متر per second. calculate the tension force، عايز الفورس of tension. ماشي. هنا احنا اتفقنا لما يكون if I rotate object with a thread in a circular path the centripetal force هي equal tension force. دي حاجة احنا اتفقنا عليها عشان ده بيشد بحبل. طبعا لو كانت الارث والمون كنا بنقول gravitational force، لو مش عارف ايه وايه قلنا lifting force وهكذا. لكن هنا انا عندي a ball is moved in a circular path with a thread، يبقى في الحالة دي انا بتكلم على التنشن فورس هي centripetal force اللي هي equal mv square over r. خلاص، دي اول حاجة. وبالتالي سهلة، هو عايز التنشن فورس يعني عايز الام في سكوير اوفر ار، فاقول له يبقى اف تي ايكوال الام اللي انا مديها لي ب 0.2 تايم الفي سكوير اللي هي باي سكوير اوفر الار اللي هي 0.6 متر. calculation هيطلع عندي 3.29 نيوتن. خلاص، يبقى كده الانسر بتاعتي 3.09. لو عايزها بالباي سيبها بالباي، عايز تجيبها كده ماشي، انا حسبتها طبعا وجبت له الكالكوليشن بتاعها احسن. اوكي، نخش على اللي بعديها نمبر 15. Number 15, a body of mass m, move in a circular path with a speed v. ماشي. counter clockwise. خلي بالك counter clockwise عكس عقارب الساعة، يعني بيمشي في الاتجاه ده. ده counter clockwise.
يبقى this is the direction of a rotation. ماشي. أكيد لها سبب. Due to the centripetal force, which of the following figure represent? Number A, عايز أنه figure represent centripetal acceleration direction. طبعا centripetal acceleration have the same direction of the centripetal force. طب أنا لما يكون عندي جسم بيلف كده في دايرة الاتجاه بتاع الدوران أهو، أكيد السنتربيتال فورس هي دي وهيها السنتربيتال acceleration. يبقى أنا هنا هختار، أنا عايز ده اللي هو shape number 2. shape number B. The linear velocity direction. طبعا ال velocity direction هي tangent to the circle في نفس direction بتاع الدوران واعمل tangent to the circle. يبقى انا عندي، طب انا عندي في اثنين فيهم tangent اللي هي 1 و 3. 1 غلط لانه against the direction of motion، يبقى انا هاخد number 3 shape 3. كده المساله خلصت. طبعا ما ينفعش اخد 1 لان التانجنت الدايركشن بتاعه عامل كده العكس، ما ينفعش. انا عايزه لازم يكون في نفس اتجاه الدوران ده. وفي واحده عامل كده اصلا، طبعا ده ما ينفعش. التانجنت لازم يكون كده مش بيربنديكولار بس، وفي واحده ما فيهاش اصلا تانجنت ما تنفعش. اوكي كده موديل 5 لسه في مساله واحده اللي هي بتاعت نمبر 17. نمبر 17 عندي اوبجكت كده الماس بتاعته 20 كيلو، وعندي بقى 4 اسهم كده فوق 770 وتحت 800 نيوتن، كده 200 كده 200. The question is calculate the net force and the acceleration. يعني عايز net force وعايز acceleration in the following figure. ماشي. اولا النت فورس، طبعا واضح عندي حاجه مهمه جدا ان انا عندي ده وده كانسل لانهم equal in opposite direction. يبقى الهوريزونتال فورس كانسل. نيجي بقى الفيرتيكال فورس، عندي واحده لتحت كبيره وواحده لفوق قليله، يبقى هنا النت فورس هتبقى equal 800 minus 770. اشمعنى خدنا ال 800 الاول؟ عشان هي الاكبر، الاكبر دايما بنكتبها الاول بنعتبرها البوزيتيف، وهيبقى كده الريزلت 30 نيوتن. كده خلاص جبت له النت فورس. السؤال الثاني بتاعه عايز الاكسلريشن. الاكسلريشن احنا عارفين انا عندي F equal ma، وبالتالي هيبقى الاكسلريشن equal F over m، هيبقى equal 30 نيوتن اللي عندي divided 20 كيلو جرام، هيبقى لي 3 over 2 يعني 1.5 meter per second square. اوكي دي اخر حاجه لان خلاص التايم هيقفل معايا بالظبط دقيقه، واشوفكم ان شاء الله على خير. طبعا انا معاكم طول الوقت، لو حد عايز اي سؤال ابعت لي على الواتساب بتاع الجروب بتاعكم وانا هرد عليه، او ابعت لي على الواتساب بتاعي او ماسنجر وهرد عليك وهجاوب لك السؤال اللي انت عايزه. ماشي. I'm ready for any question all the time. Thank you for your time and goodbye. باي. بس